عندك الحق تكرفسي ليا. لا لا، غنتزوج بيك. وبربي لا زهقتي اليوم، يلا يا بيا يا بيك في هاد القلت هذا. داكشي اللي بيناتنا صافي سالا، نسايني دابا. ما بغيتش العلاقة ديالنا تسالي هنايا، انا كنبغيك. يا انا ما تعديش عليها. يا اخويا ما شو عليك ها؟ واخا ما فيك كنت كنت مخموم ها؟ ماما، السلعة اللي جبتي لي راه ما بقاتش، تبارك الله طارت، خاصك تمشي تجيبي لي عاوتاني السلعة مازال. ان شاء الله بنتي. انا شي دموقه من المزيانه كي ديما. كاينه، موجوده. انا العمر هو الراس. موجود، هاك نطلع لي الراس. واش شريف، واش تصعب لك خدام مع مافيا في كولومبيا؟ قالب لي الكاسكيطه مدادر في الليل. بحال جدات يا صاحبي، كاع ما كتقادم شارجين اصاحبي، دي بحال الصونطيوه. ملاك بنت ظريفة والله يعمرها دار، عاش حياتها بهدوء، ولكن راكم عارفين الحياة ما كتكونش ظريفة معانا كيف ما حنا ظريفين. الحياة كاينين ناس ظريفين وكيحترموا الجوهر ديال الناس، وكاينين ناس ما كيعرفوش شنو هي الرحمة نهائيا. وملاك ما كتواجه غير هاد الناس بالضبط. مروان ولد ظريف وعزيز عليه يدير الخير مع كل شيء، الناس الكبار ديما كيبتسم، فين ما داز كيضحك، فين ما مشى كيدير الخير. حتى لواحد النهار ما تخيلوش شنو داز عليه، داكشي اللي ما تبغيش العدو. اختي اختي، انت شنو ديري لي بلاصتي كاع انت؟ نعس هنايا ماريو ديالي، هاكي تاكلي. لا بلاتي، ما تاكليش. شنو تديري لي؟ دخلتي منين؟ دخلتي من الشرجم ولا من الدار؟ علاش دخلتي لي بلاصتي وسداري ناموسيه عوجتي ليا؟ نوض نوض نوض، اذا ما كنت سيرتي هاكي هاكي نوقف، ماكي ماكي ماكي. لا ما تخافيش، كنبغيك كنبغيك، قولي ما تخافيش ما تخافيش، كنضحك معاك. بلاصتي بلاصتي، ما تخافيش انت، انا راه ظريف والله، انا راه سميتي ظريف، تدريني في لاصر ومربي، والله ما نقيسك. صافي سكتي، ما تبكيش ما تبكي ما تبكيش، عافيك عافيك. ودابا غنجيب لك ما تاكلي. هاكي هاكي، انا جبت لك بانيني، هاي ياي، هاك دا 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 دا، ما تخافيش. ايه لا لا، ندوقك، لا ندوقك، ما تبكيش، هاك هاك ها هاك هاك. لا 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 لا، يا شتي، اخر مرة ما نعاودش ندوقك. يلا قولي يا مالكي، قولي لي يا مالكي، من الصباح وانت كتبكي. عندي مشكل. عندك مشكل؟ انت انا عندي مشكل ولد الحرام، واحد قلت لي هكا هكا دوقتي. صافي خلي هذيك السالفة عندك، انا اختي شي خبزات عند مالك وغنمشي اخويا نديرها كاسكرا. اختي مالك، شي خبيزه ديال الزرع الله يحفظك. اخويا، بغيتو سخان ولا باردين؟ تي سخان ولا باردين، تجيبي لي spécial، وارينا جوج خبزات نمشيو بحالنا. لا اخويا، احترم راسك، مالك مع التليفون؟ نهضر مأدب اخويا، مالك؟ حتى لا ضحكنا معاهم. ما تدخل باسل الشوشي، ما حد يبيع الشري هذا الشوشي. حتى راه شتك بحال باغي تغوفل عليا، راه ضحكنا مع البنت وتجيبك الصمته في شي قنت اخر غنقريك العربية، تبقى تهضر معايا بهذيك الهضرة ديال لغة الخشب. مروان صاحبي، واخا صاحبي الدري تنموت عليه وتيجي عندها صاحبي وخليها تبيع وتشري. اخي مروان، يلا صاحبي نغيروها صاحبي، دابا نغيروها مروان. واش ماك مريض تهضرش معاه؟ صاحبي هادي راه عشيتي يا صاحبي، انت صاحبي الله يهديك. ماما، السلعة اللي جبتي لي راه ما بقاتش، تبارك الله طارت، خاصك تمشي تجيبي لي عاوتاني السلعة مازال. ان شاء الله بنتي. اصلا بنتي انا طالعه للشمال حيت شي ناس تا هما طالبيني على ديك السلعة، وغنجيب لك السلعة ونجيب لهم حتى هما. عافاك ماما، ما تعطليش عليا عافاك، راه عرفتي ديك السلعة تبارك الله دايرين عليا الصداع، الروينه باغينا تبارك الله، بحال تقول لي غير هي اللي كاينه. صافي يا بنتي، ما يكون غير الخير ان شاء الله. ان شاء الله ماما، يكون خير. السلام عليكم. بخير. عليك الله يسهل عليك. ماشي ماشي. انا شي دموقه من المزيانه كي ديما. كاينه، موجوده. انا العمر هو الراس. موجود، هاك نطلع لي الراس. اخويا. صافي. مروان، انا عشير. الله يحل عليك مزيان مزيان. اش دير هنا؟ ابري هاد الخصيم خديت واحد البطيقه باش نعمرو الراس. يلا صاحبي هاد القدرة ما توقف فيه حتى من بتيقه ولا ستيقه. يلا نمشيو بحالنا. يلا. الو نسرين، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. ايوا فين غبرتي؟ شنو بان لك نخرجوا اليوم؟ اها صافي، في نفس البلايصه. يلا نعم. فينا مالك؟ بخير، لاباس عليك؟ خليتيني بلا نعاس، ماشي حشومه زعما ما نبقاش فيك انا زعما. حشومه عليك اخويا بطانه، راه دابا الحوض حومتي وهبط الوريد والويده غير فهمونا غلط، حشومه عليك. انا راه كنبغيك انايا، واش انا تخلي عليا تخليني انا بوحدي؟ وانا راه كنموت عليك، واخا يكونوا والديك واخا يكونوا خوتك، انا كنموت عليك انا. وندير نبيع عليك الدار ديالنا كاملة ونجي عندك، والله الا كنموت عليك وتخليني وحدي انا، حشومه عليك. وانت كان ولا ديك سيدي ربي الربيع ناكلو عليك، هاو هاو الربيع ناكلو عليك. شوف حشمه، روح على ديك السيدة اللي جالسة لك في دارك ومقابله لك وليداتك. اما انا راه باقا صغيرة، انا والله عندي 17 عام، وزيدون انا وياك ما غنصلحوش لبعضياتنا، صافي ما تبقاش تزيد توقف ليا في الطريق بحال هكا. انت باقا بروش، انا غادي نحدد لك السرعة. واش شريف، واش صاحب لك خدام مع مافيا في كولومبيا؟ قالب ليا الكاسكيطه مدادر في الليل. وسير شوف هذاك راه ديما تيعلق ليا، سير شوفوه هضر معاه، لا يصدق غادي ليا عاوتاني يصدق قاتل امك، ما عندنا حتى باش نتعشاو انا وياك هاد الليلة. بحال الشتات اصاحبي كاع ما كتقادم مشارجين اصاحبي، دير بحال الصونطيوه، دير بحال وجهك سقرام. اني درهم. شنو هي هادي؟ شنو هي هادي؟ درهم. 100 درهم. سير قول لي هادي راه ما غاتشريش لك حتى خبزه في هاد الوقت، شد. ولا قول ليه هادي يشريها l'essence يديرها لطوموبيلتو، واخر مرة اخويا يجي لهاد ال parking هذا صافي يمشي يدخلها لدارو مع ولادو وينعس حداه. سير قول ليه. سير تضحك، تفو كتضحك، زيد في عرس. الويده ديالي. سلام، ولا كيف؟ بس عليك. تعطلتي عليا حبيبي، شنو لقيتها وتخليني نتسنى انا هنا بوحدي والليل هذا؟ ما خفتيش عليا؟ راك عارفه راه مع الطريق الوالدة عاد سخراتني ومشيت لها شي قضية وجي عندك، ياك لاباس؟ كاين شي مشكل؟ صراحة الخدمة عندي غدا. وراه فرحي، علاش مالك بنتي مقلقة؟ خدمة ماشي عيب، فين غتخدمي؟ ياك بعدا حلال. ماشي مشكل. شنو هي الخدمة هذه؟ صراحة غنخدم في واحد ال boutique. boutique ديالاش؟ ديال الحوايج؟ ديال البنات. فين بلاصة بالضبط؟ في حي امان. الرباط. مزيان. حي راقي. شي مشكل. والوقت داكشي معاون الوقت داكشي. الوقت كلشي الحساب هو هذاك حبيبي، بلا ما تدير زعما في بالك، زعما كلشي هو هذاك. المهم صيفط لي انا l'emploi ديال الخدمة ديالك وصيفط لي localisation فين خدامه وصافي. المهم كان شي حاجة ساليت بكري نبقى نجي نوصلك بالموتور وصافي. صافي. مزيانه. صافي مزيانه. يلاه حبيبي. يلا نتشوفوا من بعد. نمشي للدار. غنمشي للدار. يلا باش امك ورجلي برجليك نخليك تمشي بوحدك. صافي يلا نمشي. حتى غتجيب لنا حولي مشوي فوق الفخر، ساعة وحنا كنتسناو هنا. عثمان سير باس، راه يلاه خارجين من la salle، الجسم خاصو البروتين. ما انت صاحبي، الله يحفظك اخويا عثمان عزيز عليا، الله يحفظك. بسم الله. سمح لي راه عارفه راسي تعطلت عليك، غير مع الدار والوالدة. ماشي مشكل. الحمد لله. هاني ملي كنبقيك انايا كنسى كلشي. يلا. شي تبدلنا وليت تمشى ونهضرنا داولي mon cœur، انا mon cœur مشكلة ما عندهاش حل. وعلاش عطيك شتانا خسرنا راني نبغيك تايه فوق la terre، انا la terre في حياتي كلشي تبدلنا تمشى ونهضرنا داولي mon cœur، انا mon cœur مشكلة ما عندهاش حل. شتانا خسرنا تايه فوق la terre، انا la terre. هادشي. انت سيري سيري، انت هي اللي تدخليني الجنة. انت سيري يا العروبية، سيري بعدي مني انايا. انت سبولي كل نهار تي راه خرجتي عليا، واش انا مزوج بك وناسي؟ وسيري بعدي مني انايا. مروان عندي ما صاحبي اجي تشارك معنا الطعام اخويا، مالك؟ طعام صاحبي يلا ضارب ليا في الصدر، يلا ضارب انا الدجاجة على راسي. الطعام ما الطعام رجلي كاين دربهم هكا الطعام هذا. طيبة الوالدة. لا بسم الله. تتعرف تلقوا؟ هي والو جاي معاكم. غنضرب معاك اخر دغيمه اخويا، والله الا كسكسو عجبني، الله يخلي لك الحاجة، الله يطول لك في عمرك. غير يا مروان. الله يعطيك الخير او راحة، غندخلوا مع الغدا. شري شي جوج باريزيانات الله يحن عليك. لاش اخويا يوسف؟ اش كدير؟ انا جاي ناخذ الخبز، انت اللي شنو كديري هنايا؟ يوسف عافاك خليني غير نشرح ليك. انت خديتيها بهذا الشكل، ولكن انا ما قدرتش نقول لك راه انني خدامه في مخبازه. ماشي مشكلة تخدمي في مخبازه، المشكل هو تكذبي عليا. انا تقش فيك، انت كتقولي لي خدامه في بوتيك في اكدال، ما كاينش شي فرق بين المخبازه والبوتيك، الصراحة هي فولشي. يوسف انا ما كنتش باغا نقولها لك حيت خفت نخسرك. انت دابا عاد خسرتيني، كما كذبتي عليا في هادي القا كذبتي عليا بزاف ديال الحوايج، وداك الشيء اللي بيناتنا صافي ساله، نسايني دابا. يوسف عافاك خليني غير نشرح ليك، ما بغيتش العلاقة ديالنا تسالي هنايا، انا كنبغيك. السلام عليكم. وي بخير، لاباس عليك، كلشي بخير، الصحة؟ ولا خيطان بالروز ولا خيط الدريه اللي تتبغي، عاد بانت ليا طالعه تتبكي الجرده، واني تعاملت معاك دابا ورا ليا شي جوج دبات خليني نمشي بحال. سيمو واش متيقن هادشي؟ كتبكي راه عطاك انا جوج باكيات على التعامل ديالك. وحنا نشوفوا رجله كنا قد كلمتك اخي. وبربي لا زهقتي اليوم، يلا يا بيا يا بيك في هاد القلت هذا، غنوريك تبع ليا الخوادريه نتايا زعما نزق. والله يا امك مع غتوقف حدا الشجرة مع غنوقف عليك عزرايل. يلا نشوفوا هادشي هذا فين غيوصل. دراسي طاحوا ليا تجي انت برهوش ديال مروان ما كنبلبلها صاحبي لاباس. بعد مني الله يرحم الوالدين، اش نبلبلها ولا ما نبلبلهاش؟ لي انا راه خوك صاحبي. مالك؟ وانت خويا راه بنادم تيتبع ليا الخوادريه كل نهار، تيقولوا لي تيكون في هاد المدرسة هاد. انا سامع ما تيقرا معاها ما والو، ها كلب ديال امو تيبقى تابعها في الزناقي. انا دابا سامر عليه حدا المدرسة. والله خويا انا ما نفوتكش عشيره، اختك بحال اختي. والله خويا مافيو يتا راسو غنشعل ليه في هاد البوله هاد. صافي شوف يلا ما بقى والو، حبيت تخرج وباغي غنشوفو نمشي بحالاتي انا، قريبين يحلوا. هاي بالله اجي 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 اجي، راه هو خونا فين واقف. سمعني انا غنشدو انت نفض ليه الباش. حي اجي اجي عشيري مخنوق. ها اخويا مروان راه شي فيا الضربة انا صاحبي. وفي الاول تقول لك سير بعد مني، ها وانت زيد انت سير سير انا عطي لامك اخر مرة تعاود تجي لهنا. بعد منك سير الله يعاونك. علاش مشى وخلاني؟ غلطت عليك انا اسبانية. كلشي تبدل ولي تمشاو ونهضر داو لي mon cœur، انا mon cœur مشكلة ما عندهاش حل، وعلاش عميت شتاني الخسر راني نبغيك تايه فوق la terre، انا la terre في حياتي كلشي تبدل وعلاش عميت تمشاو ونهضر داو لي mon cœur. واو واو لقيتها، والله الا غادي ننتقم فيك بطريقتي. سمحتي فيا كنضرب عليك سماره ومشيتي عند المافيوزي وخليتيني انايا. واو واو ولا غنجي دابا. هاد الحبة هادي غدوخك الراس وغندير فيك ما بغيت. ناضي هادي صافي غدوبها ليا صافي. واو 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 مالك مالك؟ شكون اللي ضربك مالك؟ مالك كتبكي؟ مالك شنو عندك مالك؟ مالك؟ خويا عندي غير شي مشاكل داكشي علاش انا جيت جلست هنا. كاين مشكل، كل مشكل عنده الحل. مالك كاين مشكل عندك؟ قولي لي شنو المشكل اللي عندك؟ قول لي انا مشكل عندك، انا معاك، انا ما كاينش، كان عارفاني امبراطور انا. مالك علاش؟ صافي راه اصلا قلت لك عندي شي مشاكل في الدار. اللي هضر معاك راه قشر، انا معروف في الحومه انا. والله بنت الناس المشاكل ما كيتقاضاو، كيبرد على قلبك. المشاكل راه ما عمرهم يتسالاو. هاك بسم الله. شكرا. شكرا على الوجود. انت كيما كيعاودوا عليك الناس، كنت خديت عندك صراحة واحد النظرة خايبة، ولكن مني حسب كيعاودوا عليك الناس تبدل التفكير ديالي. هضرة الناس راه كدير هي الوسواس. هضرة الناس ما تديش عليهم، حنا راه حنا ولاد الناس. تربي وبرد على قلبك باش تنساك، باش ما تبقاش تخمي بزاف. راسي ما راسك راه هي العيا وال stress، هادشي علاش دابا باش تدرك راسك. كنحس براسي ما مالي. stress ديال الدار والعيا، ما تقلقش ما تقلقش، راه stress ديال الدار وديال العيا. ومروان وطريق تطلع على عكراش بالرجوله. اش من عكراش صاحبي، انت اللي جاي داخل بيناتنا صاحبي. عشيتك مالك طانا شاد لا في يدها وغادي بها الغابة صاحبي. تهضر من نيتك وحق الله خير ما جيتش تبعي ليا برا. انت مالا دوز خنوفه الصيف هذا ولا مالو؟ واش كتهضر بصح؟ والله شتي غادا مع بطانه. وصافي سير صاحبي. مروان خويا سير انت شوف خويا الدريه ديالك واش كاينه في الدار، انا غادي نمشي نسواني هادي ونتلاقاو ديك الساعة. صوني عليا الله يموت بطانه. اخويا ويا والشريف واحد الدقيقة على رزقك. وهيه اوهو والشريف عندهم سميتو ماشي تتابعني. ها هو هي وانت اخويا البحر عند الدري تغوت بك الدري خدامه عندها علاش تغوت عليه؟ علاش انت فين جيت عندها تتحلم ولا ما؟ وانت لا ما تتحلم جيت عندها البحر تغوت على اللور على اللور سامك على البحر قلت لها ما كتب لكم بينا اخويا. ها انا ما تضحكش معاك، ما تضحكش معاك حتى انا. شنو اخر ما تصل عندي المحل هاك السيد عطى اتساع سير déclarer عند خالو déclarer ولا سير اخويا مشى déclarer سير تج عند ميس اخويا ابيو بك مختن. اماك اخويا تابعني بحال خيالي. تنهضر معاك جيت خويا تمشي في عشي بيك. خويا جلس الله يرحم انا خويا ريحت. شنو بيني وبينك اخويا؟ خويا السيدة مسكينه مقودي على خدم على والديها. اها من بعد من بعد عطيت اتساع. انا راه ما داير ليها والو، هذيك عشيرتي عشيري. اي عشير فين كاين المشكل؟ وما كاينش. انا دزت اخويا من حداها ضحكت معاها مشيت في حالتي، انت بقيتي شاد داكشي في راسك تابعني شنو بغيتي عندي؟ في حالتي جي عندي المحل تغوت عليها. اسمح لي اخي سعيد الله يرحم لك الوالدين، انا ما نود لك لا مشكل لا والو. وهاني سهل عليك. وعارف كنت ولد الناس ولد عائل واحد اخر ما نهضرش مع خويا مروان فهمني؟ عارف اللي كاين ولد عائلة وقاري وربي يعان بك فهمتيني؟ يعني السيد مسكين تيحس بها تيخدم على والدك كذا، اجي خصك تزيد تشجع تقول اختي كذا الله يسعدك الله يعاونك كذا فهمني؟ كي سعيد راه فهمتك ربي. خويا مروان الله يسامحنا. راه دابا واحد ضربت له بوطه على راسو العالم ودابا نسى بنادم دابا هضر معايا انا صافي الله يسامحنا. دوك السيدة حسب بحال اختك فهمتي هضرتي ولا لا؟ سير الله يسهل عليك اخويا سعيد الله يرحم لك الوالدين الله يحفظك. انت كاينه مالك؟ علاش تبكي؟ علاش تبكي؟ علاش مالك؟ علاش تبكي؟ قولي لي علاش مالك؟ شنو؟ تاخذ فيك الحق. اشنو درتي طلاق؟ علاش تبكي؟ علاش؟ ما تقيسنيش، ما تقربش ليا، بلا ما تقرب ليا. علاش؟ ما ياخذ فيك الحق تقرب ليا. لا لا شوف انا غنصلح السر، انا غنصلح الجرة، انا غنصلح الجرة، انا غنصلح الجرة، انا غنتزوج بيك. لا انا غنصلح الجرة، وانا غنصلح الجرة، غنتزوج بيك، انا غنتزوج بيك. الله يوديك. اخويا المافيا انا ما تعديش عليها. يا اخويا ماشي خصومه عليك. اخي ما فيك كنت كنت كنرقب اخي المافيا. انت ماشي راجل انت. يلا مشي. مالك شنو درتي؟ غوتش عليا. علاش مشيتي معاه؟ علاش؟ ماشي بخاطري. ماشي بخاطرك. ماشي بخاطري. علاش شنو دار لك؟ شنو قال لك؟ شنو دار لك؟ كنت جالسة حتى واحد شوية ما بقيت كنهضر معاه وقال لي هاكي شربي ياك. انا صافي مشيتي شربتي. علاش شربتي؟ علاش؟ واش اللي عطاك شي واحد شي حاجة ديرها في كرشك؟ كلشي كيتفاهم غير بالعقل. اسمعني دابا انا كنت جالسة ياك وقال لي شدي شربي ياك، ومن بعد انا كنت عارفه ما بقيتش حاسه براسي بغيت نوقف نمشي صافي ما عرفتش راسي تلقيت راسي انا صافي ما تخلاش عليا. شوفي انا قلت لوالديا غادي يقتلوني ويقتلوك ويذبحوك يشوفوا شي حاجة شنو غيديروا. خونا شنو غيبقى يتكرفس على بنات الناس؟ انا راه فيا ما غنمشي غادي نطير لمو شي الفيطه من راسو، ولكن القانون كاين في البلاد. مشكل هذا واحد. يوسف عافاك ما تخلينيش. ما غاديش نتخلى عليك سمعتيني، ما غاديش نفوتك، وراك عارف انت المجتمع ديالنا كيف داير ما كيرحمش. المهم سيري هزي حوايجك وسيري لدارك وان شاء الله باغي يكون غير الخير صافي. ولا كان شي حاجة انا غنوقف معاك. يلا سيري جمعي حوايجك. نشتي الدار طوني ليا صافي. يلا طاحنا حاطينا والتبويطه اللي بقات لنا شي نهار فوق من فرصي. واش دير؟ وانت كتشوف بينا نعمرو الراس. عمر الراس مجمر. قول لي ما في راسك والو. كنتي معايا البارح اصاحبي ما غير كتنسى انت راه فيك اخويا الزهيمر. ماشي تنسى مشاكل اللي تنسيوني. خونا اللي تعدى على الدريه ماشي راجل كنبغيها وعارفني باغي نتزوج بها. ماشي راجل الشيء كاع اللي تعدى على الوليه داك راه ماشي راجل. ولكن والله حتى غيجيبها، اما غيجيبها في صحته وما يجيبها في ولادو. حتى انت بحال هذوك النوع ما تيفكروش، بحال هذوك النوع تيفكر في ديك الساعة اللي تيقضي صافي. حتى فاش مخدت الشكوى للبنت تما. وهي اخويا باش تولي هي هذيك. فين شاده انت بعد؟ انا يلا خرجت عاوتاني من la salle، فيما تلقاني نبقى نقول لك la salle باش تمشي معايا تريني شي نهار. شوف قالوا لي راه عندك شي ماتش بصح ولا هضره خاوية؟ لاعبين ياك والله حتى لاعبين واحد الماتش مع ولاد secteur واحد القتيله اليوم. شوف مع فرقه من العايمي والدراري لاعبين. اسمعني دابا حل معايا دماغ، عاد ضرب واحد الجغمه من هذا والله تتولي سبيت. شوف شي ميسي نيمار ما يبقاش يبانوا قدامك. هاك دوق ليا ورد عليا. هادو بروتينات. شوف بلا ما نهضر دوق ورد عليا. هادو ما تيعطيو اللعابه في vestiaire. الدماغ غيتحل. شوف ما تديش على الريحة اصاحبي، ما تديش على الريحة، دوق ورد عليا. الريحة راه قاصحة ياك، جات قاصحة، ولكن شرب شرب. زيد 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 شرب زيد شرب زيد زيد. ما شربتي والو اش غير اصاحبي. تكا عليها تكا عليها خطره. ماشي مشكل انا ناخذ البواقه ديالي اسيدي. بواقه هادي؟ لا صاحبي الطاقة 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 نقول لك الطاقة. سير شرب بسم الله. الطاقة والفواقه والله كتبقى فيها عشيري بالرب والله ما ديها. سير يا رينا شحفان انت اصاحبي. روح شوية غادي نمشي نشلو باش غير نتم صافي بالصحة والراحة. حتى غدا ونتقاشعو صافي. وسير دابا كور ليا. وتتقاشعو. ايه بالعشيه. خويا بخير ماك اخويا مروان هاني لاباس. خو بطاطا الميمه ديالك الا ما عتق خوك اخويا راني وليت بحال شي حمار تيدور في الزناقي. جاي ما عليا ما بيا تلاقيت ديك مافيو كان واقف معاه. تلاقاني قال لي الا بغيتي تمشي la salle تريني تولي كي الوحش كي السبع هكا واحد العيبه بحال البروتين غبرات هي. ودابا خويا والله حتى بغيت غير نصحى ونرجع لعقلي كما كنت نهار الاول. ما بغيت لا 100 في الكتاف لا 100 في الصدر، بغيت انا نهز ليك تنهز فيدني الله يرحم لك الوالدين راه غنتخربقت حماقيت غنتلف غنطيح. اخي مروان خا انت ما تجيش لعندي انا نعطيك دابا دواك عشيري. هاك هادي عطيك كولا وغترد عليا ويرجع لك ال moral كما كنتي في الاول. وديرها بحال اللي عطاني خونا واش باغا تسكت لي الحجرة؟ هادي قلت لك هي اللي تقالت لك عقيقة مروان. هي اللي moral كي الله يرحم لك الوالدين. سير دربها. سير على حسابي، ارجع لك ال moral كما كنت. زعما رجع كيكش في الاول. سير شربها دابا ومن هنا للعشيه وشوف كي غتولي صحيح. الله يرحم الوالدين. راه تعاملت معاك واخا انت ما كتبقى تجي عندي. تا نجي عندك ان شاء الله، دابا نجي عندك. يلا سير اخي، من هنا للعشيه نلقاك لوز. الله يتادك تبارك. مشي لهنا. تبغي شي حاجة اجي عندي. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ بخير؟ احنا قربنا، انا قريبه نهبط ان شاء الله. يلا. والله 241 شارع الملكي. اليوم غنضربوا، اليوم ما غتفلتش منا هاد المرة، اليوم ما غتفلتش في الاول، زين المرة ما غتفلتش هاد المرة، ما زينة ولا بيت. قلت هاد المرة صافي ممكن. الكراكي الكراكي تجيب لي هنايا، غتلقى لي هنايا شفت الكره كتسلم والله يتهدف فين بان نصيري وجهي شي. ومين اخويا مروان؟ ولا خويا فين اخويا؟ ريح ياك هاني. عندي لك شعر. ما خدمتيش ما خدمتيش، ريح معايا ريح معايا، مالك ما خدمتيش؟ انا كنتسنى نصيري وحكيمي، ياك حكيمي يدوز من هنايا وركراكي قال لي يجي من هنايا ويعطيوني كره وكاس العالم في الجيب. الله يشافيك اخويا. ندبر على خويا. الله يحفظك. شي خويا شي لعيبة. وانا ديما نبقى ندوز ندبر على خويا ديما. شي لعيبة. ضروري شي لعيبة. كاينه لعيبة. دير هادي في يدك ديالك زوينة. وكون راجل. راجل انا راجل. squale اخويا. لا انا راجل، عندي مراتي ها هي ولدي ياك. انا وريك كروسه دابا، شريت كروسه ب 100 درهم، دقل درهم ب 10 ريال. ياك. وشريتها لمرتي ناعمة ها هي ولدي نعمان ياك، هو هي كروسه وقعد كنفيهم كنفيهم. ركب ركب نوريك، ركب ركب. شوف شوف خويا مروان، هذه سمتها لهادي سمتها لهادي، ها انت خزنها. ريح ريح معايا. ريح اخويا. انت زوين. انا زوين انا. سميتك زوينة. الله يحفظك. سميتك؟ سميتي السي محمد. السي محمد. انت خويا مروان. انا مروان مسكين، مروان انايا مروان. باقي كتاكل المعجون؟ تاكل المعجون؟ شكون هو؟ انت ما كتاكلش المعجون. زوين هذاك الشيء دار في الخبز. شوف اخويا نوصيك، بعد من براش بعد من المعجون، انت راك زوين اصاحبي مروان. انت راك زوين. الركراكي قال لك اجي عندي. شوف خلي الركراكي، انت زوين، انت احسن من الركراكي انت. ياك عندي الشعر هذا واعر واعر. وتمشي معايا للحمام، غندير معاك زوين، تمشي للحمام وبعد من بنادم ما تبقاش تاكل المعجون، تولي زويون صافي. حمام تيسلقوا فيه، تيسلقوا فيه صافي اخويا. شوف شوف طلع طلع فوق الكروسه اللي دبعني. اجي دبع معايا، اجي دبع معايا الكروسه، اجي دبع معايا. دير يدك، دير يدك، دير يدك. لا لا راك انت صافي. سير اخويا مروان، انا سير فطر بهذيك اللعيبة، سير فطر بها اخويا. صافي اخويا مروان، انا ندوز عندك، انا نجيبو لخويا صافي. الحوت مشى، بقات غير الرملة والباراسولات. وانا ما نمشيش للبحر، هاد البحر دارني في راسي. نجمع بلاصتي يعني. كروزه زوينة خليها هنا.